السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بيكم معايا فيديو جديد من فيديو النهاردة إن شاء الله هيكون معايا غرزة جديدة. غرزتنا غرزة مميزة جدا وجميلة وسهلة وبسيطة في نفس الوقت. غرزتنا شكل من أشكال غرزة الزجزاج الجديدة. الغرزة بتاعتنا النهاردة عدد سلاسل البداية الخاص بيها 16 زائد 5، يعني بضاعف الرقم 16 أكتر من مرة لغاية ما بوصل للمقاس اللي أنا محتاجاه 16 16 16 وهكذا، وفي النهاية خالص بزود مرة واحدة بس 5 سلاسل. طيب نقدر نعمل بيها ايه الغرزة بتاعتنا؟ نقدر نعمل منها حاجات كتيرة جدا. لو هتدخليها في المفروشات ممكن تعملي منها مفرش سرير او بطانية بيبي، لو هتعملي منها ملابس تعملي منها شال مستطيل، او تعملي منها بلوزة، او تعملي منها طاقية، او كوفية، او جوانتي. نقدر نعمل منها حاجات كتيرة جدا، وممكن ندخلها كمان في ملابس البيبي. طيب نقدر نستخدم فيها لون، نقدر نستخدم فيها مجموعة من الألوان، وكمان الخيوط الملونة تشنجر. هنستخدم مع بعض النهاردة خيط صوف متوسط السمك مع إبرة رقم 3.5 ملم، لكن تقدري تشتغليها بالخيوط الصوف أو بالخيوط القطن أو بأي نوع خيوط، أي خيوط انت حابة تشتغلي بيه. بنقول بسم الله الرحمن الرحيم. في البداية هنبتدي نشتغل مجموعة من السلاسل من مضاعفات رقم 16. هسيب مسافة من الخيط وهلف الخيط حلقة على الهواء بالشكل ده. داخل الحلقة بدخل بلف الخيط وبخرج منها. طرف الخيط بشده بقى في عقدة البداية. في البداية عشان اشتغل سلسلة بيكون عندي على الإبرة حلقة، بلف الخيط واخرج منها بسم الله كده. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16. هرجع تاني واكرر. احنا كده عملنا 16، برجع تاني واكررهم. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16. هكرر كمان مرة وارجع لكم. بعد طبعا ما عملت مضاعفات رقم 16 اكتر من مرة، احنا عملناها 3 مرات، في النهاية خالص بزود 5 سلاسل. 1 2 3 4 5. هسيب من الخمسة دول 1 2 3، وفي رقم 4 في الحلقة الخلفية هدخل وهشتغل 3 غرزة عمود بلفة واحدة، لكن كلهم بحلقة واحدة مع بعض. يعني ايه الكلام ده؟ بيكون عندي على الإبرة حلقة، بلف الخيط بيكونوا حلقتين، هسيب 1 2 3 وهروح للسلسلة رقم 4، اشتغل الف الخيط واخرج. معايا على الابره كده 3 حلقات، هلف الخيط واخرج من حلقتين، وهخلي الحلقه الاخيره مش هلف الخيط واخرج منها دلوقتي. كده ده عمود. هرجع تاني الف الخيط، اروح للفراغ اللي بعده، بدخل اسحب الخيط واخرج، الف الخيط واخرج من حلقتين 1 2، واخلي الحلقه بتاعته كده معايا 2 عمود. هلف الخيط تاني وادخل في الفراغ اللي بعده، تالت عمود بعمله، بلف الخيط وبخرج، الف الخيط واخرج من حلقتين، واخلي الحلقه الاخيره معايا على الابره. طيب انا كده معايا الحلقه الاساسيه بتاعه الثلاث سلاسل دول، وبعتبرهم عمود بلفه. معايا كان بعديهم كمان 3 حلقات بتوع ال3 عمود دول. هلف الخيط واخرج من 1 2 3، اتبقى لي الحلقتين دول هلف الخيط واخرج منهم. بالشكل ده انا بقى عندي 3 سلاسل، وعندي ال3 عمود دول في فراغ واحد بس من فوق. بعد كده بعمل ايه؟ على ال5 فراغات اللي جايين بكمل 5 غرزة عمود بلفة، بس بشتغله لغاية اخره. يبقى بنشتغل العمود بقى لغاية اخره ازاي؟ بيكون عندي على الابرة حلقة، بلف الخيط بيكونوا حلقتين، لفيت لفة واحدة لانه عمود بلفة واحدة. هدخل اول فراغ يقابلني، الف الخيط واخرج. معايا 3 حلقات على الابرة، بلف الخيط واخرج من حلقتين، بتبقى لي 2، بلف الخيط واخرج منهم. كده 1 عمود. الفراغ اللي بعده كمان عمود، كده 2. الفراغ اللي بعده كمان عمود، يبقى 3. بشتغل في الحلقة الخلفية الباك لوب من السلسلة، واللي بعده كمان عمود، يبقى 4. واللي بعده كمان عمود، يبقى 5. يبقى ابتديت السطر بتاعي، ناخد بس الخيط كويس. ابتديت السطر بتاعي ب3، يعني سبت 3 سلسلة يعني عمود بلفة، وبعد كده اخدت ال3 عمود، 3 فراغات اللي بعديهم في عمود واحد. الفراغ اللي جاي بعد ال5 عمود اللي احنا اشتغلناهم كل واحد في فراغ لوحده، هشتغل في نفس الفراغ 2 عمود بلفة، سلسلتين 2 عمود بلفة، وبتكون لي اول زاوية من الزجزاج. كده 1 عمود. تاني في نفس الفراغ 2 عمود، وبعد ال2 عمود باخد سلسلتين 1 2، وارجع تاني في نفس الفراغ هو اشتغل كمان 2 عمود بلفة. 1
اتنين. كده كونا شكل من يعني زاوية من زوايا الزجزاج. هرجع بعد كده اشتغل على الخمس فراغات اللي جايين 5 غرزة عمود بلفة، كل فراغ فيه عمود واحد. 1 2 3 4 5. طيب احنا كده كونا الزاوية اللي هي طبعا طالعة لفوق، عايزين نكون الزاوية اللي بنضم فيها بقى مجموعة من الأعمدة نضمها لتحت. هناخد الخمس فراغات اللي جايين هشتغل فيهم 5 غرزة عمود بلفة بس بحلقة واحدة بس من فوق، يعني بجمع الخمسة مع بعض كأني بعمل تناقص او شبيهة لغرزة الكلاستر. هلف الخيط، هدخل اول فراغ، هسحب الخيط وهخرج معايا 3 حلقات، بلف الخيط واخرج من حلقتين واخلي الاخيرة. كده اول عمود. تاني عمود بلف الخيط تاني وادخل الفراغ اللي بعده، هلف الخيط واخرج، هلف الخيط واخرج من حلقتين واخلي الاخيرة. تالت عمود، رابع عمود، خامس عمود. اصبح كده معانا ايه يا بنات؟ معايا الحلقة الاساسية 1 2 3 4 5. هلف الخيط واخرج من 5، اتبقوا معايا الحلقة الاساسية والحلقة اللي طلعت هلف الخيط واخرج منهم. كده بيكونوا ال5 كلهم في حلقة واحدة بس من فوق زي ما احنا شايفين. هرجع تاني وهشتغل 5 غرزة عمود بلفة على 5 سلاسل جايين. 1 2 3 4 5. بعد ال5 بتقابلني الزاوية اللي المفروض طبعا بنشتغلها بتكون قمتها لفوق. هشتغل داخل السلسلة دي 4 عمود، 2 عمود، سلسلتين، 2 عمود، يعني المجموع بتاعهم بيكون 4 عمود في نفس الفراغ. 1 عمود في نفس الفراغ، تاني كمان عمود يبقى 2. بعد الاتنين باخد سلسلتين، 1 2، وهدخل تاني في نفس الفراغ واشتغل كمان 2 عمود، 1 2، وارجع اكرر نفس اللي انا عملته بالظبط. اشتغل 5 عمود على 5 فراغات وارجع اشتغل 5 عمود مع بعض في فراغ واحد من فوق زي اللي عملناهم دول مع بعض، وبكرر دوت لغايه ما بوصل لنهايه السطر. في نهايه الراوند خالص الغرز الثلاثه، اخر غرزه بتكون فوقيها عمود بلفه، والثلاثه اللي قبليهم بيكونوا 3 غرزه عمود مع بعض في حلقه واحده زي ما ابتديت بالظبط بدايه السطر بتاعي. هكمل وارجع. رجعت لكم تاني في نهاية السطر مع بعض بعد ما خلصت اخر 5 فوق كل غرزة وعمود بلفة واحد. هاجي بقى للتلاتة دول هاخدهم مع بعض، بلف الخيط، بدخل بلف الخيط وبخرج معايا 3 حلقات، هلف الخيط واخرج من حلقتين بس واخلي الاخيرة. تاني عمود بلف الخيط بدخل فراغ، اسحب الخيط واخرج، الف الخيط واخرج من حلقتين واخلي اخر حلقة. تالت عمود بلف الخيط بدخل، بلف الخيط وبخرج، بلف الخيط وبخرج من حلقتين يتكونوا عندي. اتبقت حلقة هلف الخيط واخرج. كده من كام حلقة بقى؟ انا عندي الاساسية و3 حلقات هلف الخيط واخرج من 3، اتبقوا 2 هلف الخيط ونخرج منهم. في المرحلة اللي جاية باخر غرزة بشتغل غرزة عمود بلفة واحد بس كامل معايا. السطر اللي جاي بيكون بنفس اللون، وكل سطرين لو انت هتغيري الالوان وتستخدمي اكتر من لون بنستخدم كل سطرين بلون واحد. طبعا انا كان بامكاني ان انا اشتغل يعني بلون واحد، بس بحب اختلف في الالوان علشان نشوف طريقة تغيير اللون مع بعض بتكون شكلها ايه بسهولة وبساطة ومحدش يتلخبط فيه. طيب السطر اللي جاي كله بيكون كله بغرزة الحشو، بس غرزة الحشو الخلفية. اول غرزة واخر غرزة بتكون غرزة حشو عادي جدا. هرتفع، اما انك ترتفعي سلسلة وتشتغلي في اول فراغ غرزة حشو، او ترتفعي سلسلتين وتتجاهلي اول فراغ وتعتبري السلسلتين هما غرزة الحشو الاولى بتاعتك. واحدة منهم ارتفاع والتانية بتكون بمثابة غرزة الحشو، بس شخصيا بفضل اني ارتفع سلسلة واحدة بس والف شغلي الناحية التانية وادخل في اول فراغ اشتغل كمان غرزة حشو بعد السلسلة، افضل من السلسلتين. ساعات السلسلتين لما بنشتغلهم ما بتحسيش يعني ساعات بتتلخبطي في المكان بتاع الغرزة وبتحسي ان هو مش مكان غرزة اصلا. طيب الغرز اللي جاية كلها ما عدا السلسلتين بشتغل فوقيهم زيهم سلسلتين،
كل الغرز بشتغل عليها حشو خلفيه. طيب الحشو الخلفيه دي بشتغلها ازاي؟ اول فراغ انا خلاص اشتغلت فوقيه غرزه حشو عاديه تحت حرف الفي. هاجي دلوقتي غرزه الحشو لما باجي اشتغلها بيكون عندي على الابره حلقه، بدخل فراغي اسحب الخيط واخرج، بيتكون حلقتين بسحب الخيط منهم. لكن الخلفيه بنعملها ازاي؟ باجي من خلف الشغل، يعني ما بنزلش تحت حرف الفي او ما بنزلش في الفراغ الصغير ده، انا من ظهر الشغل بيكون عندي الغرزه اللي هشتغلها. اول غرزه دلوقتي هشتغلها ايه بعد الغرزه الاولى؟ هي الغرزه اللي بتضم لي 3 عمود بلفه مع بعض، قبلها فراغ وبعدها فراغ زي ما احنا شايفين. هاجي من الخلف هدخل في الفراغ اللي قبلها وادفعها كلها لتحت كده الابره، واخرج من الفراغ اللي بعدها، هلف الخيط واسحبه تاني من تحتها بالشكل ده، تكون عندي حلقتين، هلف الخيط واخرج منه كده. هيقابلني الخمس غرز اللي بعديهم والغرزتين اللي كانوا في الزاويه تحت، يعني كام؟ يعني 7 كده. 1 2 3 4 5 6 7 ومعانا 2 كده يبقوا 9. هندخل فين؟ انا عندي العمود اللي هشتغل عليه اهو، هدخل من الفراغ اللي قبله من الخلف وادفعه تحت الابره واخرج من الفراغ اللي بعده عشان الابره بتاعتي تخرج كده من خلف الشغل. هسحب الخيط واخرج من تحته، معايا حلقتين هلف خيط واخرج منه. يبقى كده غرزة الحشو دي اشتغلناها، واللي بعدها كلهم غرز حشو خلفية، يعني بشتغلها من خلف الشغل، وحرف الفي كله بيكون بارز قدامي زي ما احنا شايفين، الضلعين بيكونوا بارزين قدامي كده. بقى كده اشتغلنا كام يا بنات؟ 1 2 3 4 5 6 7 بالإضافة للغرزة اللي اشتغلناها فوق التلاتة اللي مع بعض، والإضافة للغرزة الأساسية الأولى بتاعتنا، يعني 9. هنا هيقابلني سلسلتين فوقيهم سلسلتين زيهم بالظبط، 1 2. هيقابلني بقى بقية الغرز بشتغل عليها حشو خلفية. ده أول عمود أهو، بدخل من الفراغ اللي قبله وأخرج من الفراغ اللي بعده، ومن الخلف بعمل غرزة الحشو بتاعتي كده. 1 2 3 4 5 6 7. ولازم نكون عارفين 7 ليه؟ لأن كان معايا 5 تحت وأخدت 2 من الزاوية بقوا 7. هيقابلني بقى العمود اللي بيجمع لي 5 غرزة عمود مع بعض، باجي كده من قبله وادفعه كله تحت الإبرة واخرج من بعده والف الخيط واخرج من تحت تاني والف الخيط واخرج من الحلقتين اللي طلعوا لي بالشكل ده. ارجع اكمل فوق الاعمده اللي هتقابلني كلها غرز حشو خلفيه، وفوق السلسلتين سلسلتين زيهم لغايه ما بوصل لنهايه السطر. بشتغل في اخر غرزه غرزه حشو عاديه، اكمل وارجع لكم نغير اللون مع بعض. رجعت لكم تاني، وفي اخر غرزتين نشتغلهم مع بعض. الغرزه اللي بتجمع لي الغرز التلاتة مع بعض بدخل من قبلها وادفعها تحت الابره واخرج من بعدها، واسحب تاني الخيط من تحتها والف الخيط واخرج من حلقتين كده. اتبقى لي بقى 3 سلاسل ارتفاع. في ثالث سلسله ارتفاع باجي عندي بدخل في حلقتين منها، اسحب الخيط واخرج. لو بتكملي بنفس اللون هلف الخيط واسحب من الحلقتين دول، لكن لو هضيف لون جديد بجيب اللون بقى الجديد بتاعي، بسيب منه مسافه وبقفل عقده بدايه. هسحب العقده او هسحب عفوا الحلقه الجديده من الحلقتين الباقيين عندي على الابره بالشكل ده. هرتفع ارتفاع غرزه العمود بلفه، وهعتبره اول عمود بلفه عندي. 1 2 3 سلسله. هلف شغلي الناحية التانية. الخيط انا كده كده هروح السطر دوت وارجع تاني، يعني هاخده من نفس المكان، مش محتاجة اسحبه، لكن هسحب معايا بس ايه طرف خيط البداية ده علشان ابتدي ايه اشتغل بيه. طيب انا عندي حرف الفي طبعا اللي هو اللي في وش الشغل ده حرف الفي بتاع الغرزة اللي تحت. انا حرف الفي بتاعي هنا هو ده اللي قدامي على طول اهو، شايفين يا بنات اللي تحت اللي عنده الفراغ دوت مباشرة. هجيب بقى الخيط ده عندي في خلفه. اول 3 غرز برجع تاني واكرر اول 3 غرز بشتغلهم مع بعض. طيب اول غرزة خلاص اشتغلت فيها، الف الخيط وادخل بقى في الفراغ رقم 2 اهو، الف الخيط واخرج، الف الخيط واخرج من حلقتين واخلي الاخيرة. تاني غرزة، تالت غرزة، معايا 4 حلقات، الف الخيط واخرج من 3، ارجع الف الخيط واخرج من 2. بعد كده ارجع 5 غرز عليهم 5 غرز عمود بلفة. 1
غرزتنا بيكون ليها وش واحد بس يا بنات. احنا كده على ظهر الشغل، وش الشغل الجزء اللي فيه الشكل البارز اللي احنا عملناه طبعا من غرزة الحشو. كده 2 3 4 5. طيب عندي دلوقتي بقى ايه، ناخد بالنا انا عندي سلسلتين اهم بتوع غرز الحشو وسلسلتين بتوع العمود اللي كان تحت. الاتنين هضمهم على بعض وفوقيهم هشتغل زاوية جديدة مكونة السلسلتين والسلسلتين الاتنين على الابرة زي ما احنا شايفين. هدخل من تحتهم واشتغل زاوية 1 2 عمود، سلسلتين 1 2 وارجع تاني في نفس الفراغ 1 2. الغرزة بتاعتي كلها تكرار للسطر رقم 2 و3، يعني السطر اللي فات والسطر اللي احنا فيه ده. يعني السطر الجاي كله بشتغل فيه غرز حشو بنفس الطريقة اللي اشتغلناها السطر اللي فات، واللي بعده هيكون تكرار للسطر اللي معانا ده. ارجع تاني بقى بعد ما عملت الزاوية فيها 2 عمود 2 سلسلة 2 عمود واخدنا سلسلتين مع بعض، بيقابلني اول عمود هنا الفراغ بتاعه اهو، بشتغل عليه عمود 1 2 3 4 5. ارجع تاني واجمع ايه بقى يا بنات مع بعض. احنا عندنا هنا عملنا زاوية، هنا هنجمع 5 غرزة عمود مع بعض. كده 1 اخلي الحلقة 2 نخلي الحلقة 3 4 5. بعد ما جمعنا 5 غرزة عمود مع بعض هيقابلني 5 فراغات هشتغل فوقيهم 5 غرزة عمود بلفة بشكل طبيعي. 1 2 3 4 5. قابلنا السلسلتين والسلسلتين من فوقيهم بدخل واشتغل زاوية، الاتنين بيكونوا على الابرة. اشتغل 2 عمود 2 سلسلة 2 عمود بلفة 1 2 1 2 تاني في نفس الفراغ 1 2 وارجع اكمل عمود على كل عمود. ولما بوصل طبعا بعد 5 اعمدة بجمع 5 مع بعض وارجع اعمل 5 عاديين وفوق سلسلتين، بكرر نفس اللي احنا عملناه لغاية ما بوصل الى نهاية السطر. هكمل وارجع لكم. في نهاية السطر بتاعي بيكون معايا 3 عمود مع بعض بشتغلهم مع بعض. ممكن نعملهم طريقة تانية، ان انا بدل ما بخرج من 3 حلقات واخرج من حلقتين اخرج من كل الحلقات واقفل بس فوقيه بسلسلة. ارجع فوق الغرزة الاخيرة بشغل غرزة عمود بلفة 1. السطر الجاي برتفع سلسلة والف شغل الناحية التانية. بصوا بقى شكل الغرزة هيبتدي يبان معانا قد ايه جميلة مميزة. المكان اللي بنشتغل فوق السلاسل شكله جميل جدا، والمكان البارز عندي هنا اعتقد طبعا هو خلاص باين. كل السطور بتكون تكرار للسطر التاني والتالت اللي احنا اشتغلناهم دلوقتي مع بعض. بدخل فوق اول غرزة هكرر بقى السطر التاني بشغل غرزة حشو وارجع من الخلف اشتغل كل الغرز اللي هتقابلني غرز حشو خلفية زي ما احنا شايفين على كل الغرز اللي بتقابلنا. بكمل السطر بتاعي كل غرز حشو خلفية، ما عدا طبعا مكان السلسلتين بيكون مكان سلسلتين زيهم. ودي بتكون غرزتي النهارده، هي مجرد بس تكرار لسطرين زي ما احنا شايفين. تقدري تشتغليها بلون واحد او باكتر من لون زي ما انت حابه، او بخيوط شنجاه بتكون جميله جدا ومميزه وسهله وبسيطه في نفس الوقت. زي ما قلنا في البدايه نقدر نعمل منها حاجات كتير جدا، ملابس او مفروشات للبيبي او للكبار، شيلان، اي حاجه طبعا احنا حابينها. اتمنى ان هي تكون سهله وبسيطه عليكم، مش هطول عليكم اكتر من كده. ما تنسوش لو عجبكم الفيديو تعملوا لي لايك وشير وسبسكرايب، واستنوني فيديو جديد من وفعلوا زرار الجرس عشان يوصلكم مني كل جديد. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.